يا هلا ومساء الخير والعافية وجمعتكم مباركة. شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا على اساس يوم انزل ولا story، بس قلت نور يعني معقولة ما تمسين عليهم؟ قلت لا، لازم امسي عليهم. استوني قاعدة، قعدت يعني وصلاة الظهر قعدت. المهم صلينا، قرينا سورة الكهف، ما ادري شنو. اليوم مسوي حملة على البيت شوية، دا اسوي فيديو يوتيوب الكم يخبل، روتين يجنن، همين انتظرونا على اليوتيوب. لو اليوم انزل لكم فيديو لو باكر ينزل فيديو، نشوف شوكت نلحق راح ننزل لكم. ف انتوا كتبوا لي يوم الجمعة شنو كان غداكم؟ اليوم بانية، انتوا شنو غداكم؟ دولمة لو بانية لو سمك لو شنو؟ اكيد الجمعة هي الجمعة مالت العائلة، فانتوا كتبوا لي شنو تسوون؟ شنو اليوم روتينكم؟ هم كتبوا لي خلينا نشوف. اذا معزومين واذا عندكم عزيمة او شيء اخذوا موكا بنات، بس شوفوا لي الشكل مالت. يوه جبت العيد، مو جبت العيد، بس شوفوا لي الشكل مالتها، الشكل يجنن وبديت انقط يا ربي. اي بنات الشكل مالتها يخبل، طعمها يجنن، طعمها مثل طعم النسكافيه بالضبط. بنات راح تساعدكم على قطع الشهية وحرق الدهون بالجسم وتنزل وزن، من بالاسبوع تنزل من 3 كيلو الى 4 كيلوات، وبس يعني من كورس كامل من 5 ل 10 كيلو. هاي كل تجارب زبوناتي، دا انزل لكم اول باول، واليوم هم عندي تجارب جديدة لكم تخبوا، هسه اشوفكم اياها. يعني اللي ما ياخذ موكا صدق عمره خساره، والحلو انه اني سويت لكم خصم عليها يجنن، لحقوا عليه، وهذا الخصم لمدة يومين بس، يومين وينتهي الخصم بنات، كافي راح ارجعها على سعرها القديم. فلحقي على هذا الخصم اليوم وباكر عندك، وعقبة يرجع على الخصم يعني القديم. okay، فاذا تاخذين قطعتين هم وياهن هديه صابونه تبييض البشرة تجنن، هاي الصابونه تموت، عليها ريفيوات تجنن وريحتها تخبل. زائد انه الخصم قلت لكم بس اليوم وباكر، فلاحقي على الخصم على موكا وراح تشوفين شلون تصيرين باربي تخبلين، تشقين شق من والله العظيم تموتين من الجوال قسما بالله. صحة وطاقة ونشاط، قطع شهية وحرق دهون، كله ويا موكا coffee. صدقيني طعمها يجنن. الباكيت ب 15 ظرف حيكفيك شهر كامل اذا تستخدمين نص، واذا ظرف 15 يوم، حسب استخدامك وحسب المعدة مالتك وقابليه جسمك. راح انطيك كل التعليمات والتفاصيل اللي راح انت تخسرين عليها وزن من 5 الى 10 كيلو، وهذا وعد من عندي اني كنور، اريد انه انزلكم. تمام قلبي، حالج حال كل زبوناتي، حالج حال كل زبوناتي راح تخسرين وزن، مستحيل ما تخسرين وزن على موكا، من سابع المستحيلات. لا تقولي لي تجيني تقولي لي انه ما نزلت من هاي، حس اذا التزمتي صح واستمريتي صح عليها وعلى التعليمات.